غنستفكم كاملين من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، وغنطيبو كاملين وغاب شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، وغنطيبو كاملين وغاب شوية. نستف كاع المراود بحال عندي العيد الكبير، كناكل فيكم واحد واحد، بغيت نولي كبير معاك. الهتيكة هاك تفالي كلهم لي دم، تقعد زيدوا وكاع اللي بحالك باقي بغيتهم. هاك بلاني، اللي بغاني فيما باني يلقاني، باقي باقي شريلو لاباني بعلوك دابا بغاني، باقي غدا ويمشيت وجيت وهكا لقيتكم. نهار نخلي ضربكم عاد كلاشيوني في البومكم. هادو اللي معايا كيبغيو الشوايا، يلا عاود. هادو اللي معايا كيبغيو الشوايا. اسكت على الفلوس اللي ولد امك، اسكت. سيمانه هادي وانا كنهضر معاك، لحد الساعة راني مازال كنهضر معاك. والله اخويا ما ديتك شي طوموبيله بالله، والله رحمه ديال امي، الله يرحمها، ما ديتك شي طوموبيله. كنت ديتها نقول لك ديتها صاحبي. ديك الهضرة عاودها لباك. هذيك الطوموبيل وارثها على با تبا تبا، ما غاديش انت الاصل با تعرق طاسيل تمك دير معايا الربنز في الطوموبيل. انت صاحبي كتسب فيا وكتعايب فيا وكتسب ليا والديا وكتشوي فيا بحال شي سرديله. تنخدعك بالله، اش غنقود انا بقصديها بحال هذيك. شو الكلب؟ قصدي راه هي امك. هذيك الطوموبيل كاينين جوج في العالم، كاينه وحده عندي انا والاخرى عند سيد زنزبار. سير اخويا زنزبار، سير اخويا زنزبار، جيب هذيك الطوموبيله ركب عليها وطلقني انا، الله يرحمك الوالدين، ما بديت لك لا طوموبيل لا والو. اخر حل غندير معاك سيمانه هي 30 مليون هي الطوموبيل ديالي. شحال قلتي؟ سيمانه. 30 مليون؟ واش انا عندي 30 مليون؟ واش هذيك القصديه تفوت 30 مليون؟ انا تبيعني كل ديما نجيب لك حتى مليون. دير شي ثمن مزيان، دير شي ثمن مزيان اصاحبي، كدا دير ثمن مزيان. كنبيعو السواك هنا سيمانه، شنو قلتي؟ عطينا شهير. سالينا. سالينا اخويا، سالينا. سيمانه. سيمانه صاحبي، سيمانه، سيمانه اخويا، سيمانه اخويا، سيمانه. اي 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 اي. وعزة معلم فينا؟ معلم مازال ما جاش اخي، ياك لاباس؟ ماك شكون دار فيك هكا؟ ياك ما طاح لك شي موتور د l'affaire؟ اكيد لا موطور لا والو، داك القرد وقف عليا فحال الجن، قال لك قصديتي في السماء هبطها في الارض طلع. وصيتك النهار الاول، انا قلت لك بعد من هذاك اصاحبي راه ما يصلح لكش. دابا شنو غنديرو؟ دابا قول لي شي حل. دابا قال لي الطوموبيل يا نحضرها ليه يا نحضر ليه 30 مليون. لا اش غنقول لك، واه عطية 30 مليون ديالك. طيب منين غنجيب لي 30 مليون انا منين؟ واش كتضحك عليا ابو عزه؟ واش انا ما لاقيش باش نتنفس تقول لي انا 30 مليون؟ وصيتك النهار الاول مسكوه ما كتسمعش، قلت لك بعد منه ما يصلح لك. دابا صافي اسكت، اسكت شوية، اسكت، غتبقى تباوع عليا في الهضرة الخاويه. دابا هاد اللعيبة ديال l'antique ما l'antique منين نقدر ندبر عليها؟ L'antique؟ تظن راسك في les États-Unis ولا غنوض تلقى l'antique؟ راه المغرب هذا فين تلقى ليه l'antique؟ شو تلقى مع شي حل وصافي. شي انت مفضي كثار مني، غتبقى عاد تبول عليا في الهضرة. انا غادي نتحرك في حالاتي، الا جا المعلم سول فيا قول لي راه مشى واحد اليومين عاد غيجي. على فين غادي بالسلامة؟ فين غادي نمشي يا ابو عزه؟ عند البوليس، غندخل عند البوليس غنعاود لهم من الاول حتى الاخر وغنتهنى. البوليس؟ واش انت مطيع على راسك ولا واش انت ما تعرفش القيامة ولا؟ ولكن راه مطيع بطانه صاحبي، راه مدوزتها ليلة في الحبس. ربما مطاكي عليه الصاد هذاك النهار الاول تنوصيك وانت ما تسمعش اصاحبي. سمعش الهضرة. حتى القيامة يوم البعث هذا قيامه. على السلامة. على السلامة. ياك لاباس؟ لا لا والو المعلم والو، واحد ال plan وقع وصافي. وشو حالتك كي دايرة وتتقول لي يا plan؟ انت مالك؟ واحد اللعيبة المعلم، غنبقى دابا نشرح لك. صافي واحد اللعيبة وقعات صافي وقعات. ديما كنقول لك الا بغيتي تصاوب شي قصديره جيبها للكراج، بديتي كترطى تا جبتيها في راسك. ودابا غادي نمشي لل pharmacien غنشري شي دواء ونرتاح واحد اليومين. ويومين راه بزاف، ولمن غادي تخلي لي انا هاد الكراج وهاد الروينه هادي؟ وما عندك المعلم بنادم مع مكسل هنايا، ها الشاوني ابو عزام بنادم مع متكي. اش عندي؟ المعلم. اش اش؟ دبا علينا اخوك ناشف ديال بصح ومفرشخ ومكمل ومسالي ديال بصح، عطينا شي لعيب. ترى مازال ما وصلت اخر السيمانة، اش غادي نعطيك؟ واه شو كيدير وصافي دي بانينا بشي لعيب. هاك يلا شد. وبانيو ديال الدفال ساعة وتاع تقول تخدم في 100 والغابات 100 درهم، اش غندير بهاد 100 درهم؟ واش باقي باغي؟ دابا اش غندير انا بهاد 100 درهم؟ ديال شنو نشري بها؟ دوا الحمار؟ لا بومادا صفرا حسن. اش باقي باغي؟ باغي تقدد؟ زيدنا شي لعيبة المعلم الله يحفظك، زيدنا شي لعيبة نمشيو نشريو الدواء نعمرو هاد التقابي هاد. هاك يلا. وانا غادي نتحرك. تهلا ابو عزه. الله يعاونك خير. اشوف ها يومين ما تفوتها ورجع. صافي عيب عليا هادشي، يومين 3 ايام كاع لا تعطل. لا سيمانه حسن، تسير يومين ورجع. صافي يومين ونرجع، يومين ونرجع. وغادي تبقى ترطى تجيبها في راسك. يلا تلقونا انتم كساليو لينا هاد القصديره وهنيونا. صافي يا معلم، هادي راه ناضيه. ناضيه هي اللي حيدتيها من هنا وجبتي الاخرى. تو مع من انا البشر كيدير. مالنا ما نخافوش، مالنا لهاد الدقان. كاين داك الماكسيان ديال راجلك. اصلح فمك شي شوية. غتقولي لي يجيب الامانة اللي كنسالو ولا غنفرد قمو. اين امانه؟ راه عارف، والدوبيرمان الا قال الكلمة راه ما كيعاودهاش، وراه حتى انت غتجي نوبتك. والله تنغتصبك هنا بالله، وانا علمتك تخوضي. تفو على بشر طيرها مني خلعه. يا ربي السلامة. قم السلوقي تفو. عندكم وضع صفار؟ موجود، ياك ما بغيتي على نفخ. اييه على علمك الله. وانت اخويا راه عندك النفيخ تمايا، راه خاصك كينات. ياك؟ اييه. وشحال هاد الكينات؟ 120 درهم. شحال؟ 120 درهم. سير جيب وضع صفار سير. هي الاولى. سير سير، وانتم وليتو كلكم طباق. 20 درهم بغينا نعطيو حتى المنجر. هادي شحال؟ 9 درهم و30 فرانك، 186. هاك. تباوق عاوتاني وزين انت ديال التباوق. تطيح لنا الجوان. ويكا شوف، جا واحد بنادم كيسول فيك. كيفاش؟ جا واحد بنادم كيسول فيك. شكون هاد بنادم؟ واحد الوجه كيخلع. دابا عليك باينة فيه هو اللي خزيت، ياك ماشي لعبه تما لهدو. ما قالك شنو بغا؟ لا والو. المهم شوف ويكا، الا كان شي حاجة الدراري في الدرب راه جالسين. تبوق تبوق تعال تبوق ونسى. اتهلا تهلا. شوية ورانا غير بشوية. كيحاقني داك الشيء وجهي هذاك. شنو كان لابس هاد الكلب هذا؟ كان لابس واحد الكبوط كبير وفيه الزغب. الزغب الزغب فيه الزغب من هنا ومن هنا. ماشي زغب هذاك ديال الله، داك fourrure. والله اعلم، انا عارفه. وجهو كماتو كي داير؟ وجهو خاسر ما فيه ما يتشاف، عرفتي دير بحال شي كلب مسعور، بحال شي ديب، قول شيطان نيشان. ويا هو بزاف ديال الشياطين تابعيني. عرفتو هذا الكلب هذا، عرفتو الدوبيرمان خدام على القيامة. هو انت اللي كتعرف هذوك الناس. بشوية بشوية قلت لك بشوية، خاصك دير لي الدواء تنكون ناعس. واخ. كنقول لك منين ما نكونش في الدار ما تحليش الباب، واخا يهرسو ما تحليش. وكون ما حليتوش شكون غادي يهرسو؟ هذيك الدقان ما كيديرو حتى شي واحد بنادم عادي، البوليس اللي كيدير هذاك الدقان، وكون ما خرجش ما غاديش نعرف شكون. بلاتي بلاتي انا غادي بشوية بشوية بشوية. شنو قال لك عاوتاني؟ قال لي المرة الجاية غادي نتكرفص عليك، عليا انا زعما. يتكرفص عليك؟ زعما التيعه محلولة صايبه يجيو يتكرفص عليك. وهذا الشيء اللي قال. بلاتي غادي نبغاو غادي نوري شد بهم الكلب شكون هو كويكا. بشوية قلت لك بشوية. عائشة فين هو الوالد؟ وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما كاين لا سلام لا سيدي زكري. سولت فين هو الوالد جاوبيني. صبر شي نشوف واش عندي هنا في الجيب. تا فين بغيت يكون هاد الوالد؟ راه هو بحال ديما قاعد في الحدا البقر. قرينا ان شاء الله ضربك جنس ناقص. سير الله يعطيك طيارة يطيرك. الوالد كي داير؟ اودي الله يرضى عليك. صحة لاباس؟ الاخبار اودي لا باس. مع الوقت الوالد مع الوقت. لا والله. البقيات والغنيمات لاباس عليهم؟ كي خديتهم كي باقي. لا شتا لا حليب لا زبدة، حنا باقي عطله. ايوا الحمد لله الوالد، الحمد لله على اي حال، الحمد لله. عايشه ماليه فيك شوية؟ قلت تمشي كزلت يا ولدي. فين؟ عند عيشه؟ عيشه. هذا ما بغيتش نشرب عند عيشه. انا جاي باش نشوفك الوالد. اخا ولدي. حيت غادي نبغيك ان شاء الله في شي حاجة. ان شاء الله ولدي ان شاء الله. عزدين نصاوب لوليدي وحال الكويش تاع اتاي وزبيده بلديه وحال الخبز راه سخون، يلاه درك خبزته. هذيك الزبيده بلديه ديريها في ذاك الخبز وكوليها، ما عندي ما ندير بها. انا نمشي الوالد وغادي نعاود نرجع عندك ان شاء الله. ان شاء الله ولدي ان شاء الله. غادي نبغيك في شي حاجة مهمة. ان شاء الله. يلا بسلامه. نرجع عندك ان شاء الله. تهلاي في الوالد. وبقيت تدخلي فيا، قلت لك تهلاي في الوالد. نمشي بلا رجعه ان شاء الله. انت شنو عندكم؟ شنو؟ عايد ضرب دوره وتمشي. شاوني تكويكه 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 تكويك، واش نبقاو هنايا؟ راه تابعنا بزاف ديال الخدمة. جمع راسك اصاحبي. ما بلاتي يا صاحبي، حنا خدامين واش غنخدموا ولا غنمشيو بحالنا صاحبي؟ انا خدامين عند الوادي. شنو اللي عندك انت خاي؟ من على الهضرة ديال الوالد. انت راك تبقى في الجبل، نهار الاول بقى في الجبل، زرع الحشيش وعطيها للبيصه. واش دابا خلينا نخدموا ولا غنمشيو بحالنا؟ دابا غتمشي تجيب 5 البولونات. شنو غنجيب؟ 5 ديال البولونات. 5 البولونات شنو هما؟ بولونات 5، 4 الطوموبيل وواحد ليك انت. يلا سير سير خارج من القادوس. والمسائل. تخافش الشاف، دزت على الكلب اللي ولدهم واحد بواحد، بيت بيت، دار بدار، زنقه زنقه. بغيتو ما يديش الناس، كيف يجي ناس نوقف عليه بحال شي بغطاطه. قيامة no worry، غنجبدو life or death والتصاور ديالكم هما partout، promis. ماشي بداك المعنى راس طارو. اجي اش كدير معاك هذا عنده الحمار في راسو؟ هذا الشاف بلا ما تبقى تدي عليه، هذا كيعرف حاجة وحده. كنقول له ذبح كيذبح، كنقول له قتل كيقتل. غنزيدو 3 ايام، ما بغاش غندوزو مع les étapes بجوج. هي اللي ما تعاودش الشاف. اش كتسناو مازال؟ دوبوا عليا من هنا، يلا. نعم الوالد، الحمد لله كلشي بخير. كي داير عندك الامور في l'Amérique؟ مزيان. لا كون هاني، غير دا في المؤتمرات ديالك. شكرا الوالد، الله يحفظك، الله يعاون، الله يعاون. اش هادشي واقع؟ شكون هادو؟ ما كنت باغي نقول لك والو المعلم، هادو هما دوك صحاب داك خوينا اللي مشات ليه الطوموبيل، ما كاين لا moto لا والو، هما يداو في هاد الحالة. ما كان عالمني خاطري ديك النهار فاش قلتي لي لا راه طوموبيل لا ما عرفتهاش، يا قلتي لي ديكلاريتو وساليتو الشغل. عاودي اسمع سالينا الموضوع الله يهديك المعلم. دابا عاد بدا الموضوع، دابا عاد وقفوا ديال بصح، قال لك يا 30 مليون يا الطوموبيل. 30 مليون؟ والله واخا نبيعوا هاد الكراج ونبيعوا براركنا كاملين لا صورنا 30 مليون. شتي على مصيبة كي دايرة، منين غنخر عليهم دابا 30 مليون منين؟ السي انا هادشي راه ماشي شغلي، فهمتي؟ فك لي هاد الحريره وساليها لي، انا ما باغي صداع في محل. ولكن انا خدام معاك المعلم، خاصك تعاوني نلقى شي حل. وشوف انت تعرف اللي كيهمني انا انني ما بغيتش مشاكل في محلي، فهمتي ولا لا؟ محلك عندك شركة ديال الصابون البلدي. انا ما قادرش على هاد باشا. مع الناس، مع الناس. 30 مليون بزاف اخي كويكا. هاي الو هذا عطاك الراس راسك. 30 20 10 كاع عماد، عمرني ما نقدر نجمع عليها هاد الفلوس هادو. واش حنا في السويد؟ كي غندير نجمع عليها هاد العاقه كاملة في ظرف صغير، كي غندير لها؟ ولا يعطيك شوية الوقت اخي كويكا بين ما نفكروا وكذا، فهمتي؟ انا العجلة من الشيطان. وكيعطيني 100 عام 150 عام، عمرني ما نقدر نجمع عليها الفلوس. غتشد غتعمر واحد الورقة اللوطو غنربحها بالزرب، ساهل. وانت سير تقود تصاد. انا كنعاود لي مشكلة قداش وكيقول لي عمر اللوطو، لقيت باش خلص لك انايا. صافي ما تعصبش، خدم خدمتك انت، تعصب انت كدير هذاك المريض. وهذاك قال لك اللوطو ما عجبكش اسيدي، لقاو لك حل اخر مثلا. ها واحد اخر بانكا، ها دخل la caisse زلاقه، شد بزريه وخرج من الباب فلوس في جيب. هاد سهلة. دابا انت كتسطع عليا، كتفليب عليا. انا واحد مع اولويز ديال ماتي ما كانش يلعب بزز. واش انا كنقول لك مشكل نقدر نمشي فيه للحبس وانت كتسرع عليا في النمل، كتساوي معايا في الهضرة. تجينيش انا صاحبي قول لي شي حل اللي نقدر نديرو. ها واحدة اخرى سهلة هادي، دخل لاشاط نصب على شي قاوريه العاقه انا غندبر على قاوري كاع ساهل، قاوري مزيان فيسلي. وانت قول لي شي حل وبارك من التباريج ديال والو. ها واحد اخر طاح ساهل هذا ديال داكشي ديال الافلام وبفري كاينه بيع شي كلوه اخي كويكا، المشاكل تحلات عاوتاني هادي بخير سهلة. اش بالك؟ دابا انت شاري جوان فاش بدرهم باغي تدفع علينا بكاي وسير تقود، فهمتيني؟ التفايج ديالك ما عندي ما نقود بها انا كاع. مريض هاد كويك هذا ولا حنا كنقلبوا ليه الحلول، هو معصب كان هيطيح عليه الجوان مسخوط. يا والعالم يا العالم، وعلاش نطولوا في ليام؟ يا والعاشق بعد وهداهنك يا رقيقة الوشام. يا الله الله يا حنا واللي مريد شي داوي. القطيطه ديالي. يا ويلي بسم الله عليك. كبيده ديالي، انا كنموت عليك انا، وعارفك انت كتموتي عليا. ياك؟ شكون اللي قالها لك؟ قولي يا حبيبي، بغيت نسولك. سول. ما لقاش عند والديك واحد 30 مليون باغي ندير واحد l'affaire خامجه. اولا على 30 مليون. الله انت ضحكتيني، والدي ياكل القهوة كون غتصوروا معاها بعدا. زعما والديك ما عندهمش 30 مليون؟ واخا 30 مليون ما كايناش، ولكن لا بدا يكون شي plan واحد اخر، شي ات شي compte bancaire مقوفل مزيان، شي ذهب، شي يسلفوني ندير l'affaire 6 شهور نرجع لهم فلوسهم doublés. وفين عمرك شتي توجطاتي فيها شي ذهب فيها شي ارض؟ ياك عمرها حفاري. اجي اش من affaire باغي دير؟ عندك تضربها ليا بشي حرقه وتخليني انا بوحدي هنا. هما اللي غيحرقوني الا ما عطيتهمش فلوسهم في هاد السيمانة. فوق الشوايه، فوق الشوايه. ويلي شكون هما؟ ماشي شغلك. اش من زبله درتي عاوتاني؟ ما عندكش 30 مليون، سدي دقومك ورجع لهاد اللعاب ديالك ديال والو. يا سكتنا ونوض تشوف شكون اللي كيدق. كيدق شي واحد؟ تقعد. انا غنمشي نشوف شكون. يلا نوض. وسالي عليا من هادشي، سالي عليا من هاد اللعاب ديال والو. اي واحد لقيتك انت مطفر ونوض تشوف شكون اللي كيدق. جنس ناقص. تفو بلاتي. ويلي السيد تسطى قالك 30 مليون، وتا هادي نكتة. يا والعالم يا العالم، يا علاش نطولوا في الايام. السلام عليكم السي عز الدين، امولي الخير، لاباس عليك؟ لاباس. وقيلا عرفتيني. عرفتك سي المنجار، اش بغيتي؟ وهذا راه مول الكرا، هذه راه 5 شهور وانا صابر عليك، واليوم مولاي الخير اليوم غتعطيني فليساتي ولو طارت معزة ولا نعسات، اليوم غندير رزقي. انا عندي بزاف ديال المشاكل، عصابة تبعاني تكفصوا عليا، فهمتيني؟ يعني غارق بالمشاكل. الفلوس ديالك ما عنديش دابا، غتعطيني شهر ترجع غنعطيهم لك، تفهمنا؟ اسمع مولاي، راه ما كاين لا شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، انا اللهم لك الحمد ربي مسك عليا. مشيت للحج مزوج 3 العيالات، عندي رزقي وعندي خيري، في امان الله وحفظه. دابا الله يجازيك بخير وبالتي هي احسن، غتعطيني فليساتي. واش انت صاحبي ما كتعياش من هادشي؟ واش ما كتعياش؟ عندك 3 الفيلات و3 الطوموبيلات و3 العيالات و3 الكلاب، كل حاجة عندك منها 3. حنا ما لقيناش حتى 4 ديال شي حاجة. دابا انت عندك القمومه ياك ملعق، دي معايا واحد ال plan سي المنجار، والله ما تندم عليه بالله. الله يسمعنا اخبار الخير. غادي تسلفني واحد 30 مليون، غندير بها واحد l'affaire خامج، l'affaire داك الشيء اللي قوي طالعه نازله. هذه هي اللي عجيبة، هذاك الشيء اللي بقى خصني صافي. دابا عجبتني الحساب. تاع بلاتي اتبعني يا صاحبي، هادي les affaires هادو خصك ديما تحل عقلك. غادي نشدو الحوت السردين غنصيفطوه ميت غيرجع حي. ماكشي هادي 6 شهور نرجع لك الفيسات ديالك. واش كتهضر معايا بعقلك ولا شنو؟ هذا راه التخرزين هادشي اللي كتقول لي، هذا راه الحماق. اش كتعهد عليا؟ علاش؟ انا فلوس ديالك ما عنديش، غتمشي في حالاتك ياك، وشهر ترجع نعطيك فلوسك. يلا وسير توضا وضرب واحد الجركيعات يخف عليك راسك وطلق مني انا، ما تبقاش عاد وتجي تطلق عليا انا هنا. يلا تهلا. حسبي الله ونعم الوكيل. شكون دار في هذه الحالة؟ شكون دار في هذه الحالة؟ كنتي انت حاضره؟ شكون دار في هذه الحالة؟ شكون هاد الكلاب هادو؟ شكون؟ انت اللي تعاون بالله. صافي سيري. انت اللي تعاون بالله. تخوضي سيري. انت داروا لي هذيك. نوضي نوضي نوضي. كلشي هادشي منك انت. وما هي غير دويشه. سمع سير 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 تخوض سير تخوض سير تخوضي سير تخوض سير تخوض فعلك سير سير تخوض فعلك تبوي على. شي حالة وصلونا لهاد الكلاب هادو. شكون دار هادشي؟ شكون؟ زهرة عاودي لي شنو طرا. حتى انا ما عارفه شنو طرا. كنت جالسة واحد شوية ويتهز الباب ودخلوا وحدين تيخلعوا، كتفوني وطيحوني في الارض. شنو داو لك؟ طيحوني وبداو تيركلوا فيا وتيضربوا فيا وكل واحد اللي كيركل. ما مسوكش شي بلاصة زهره؟ لا غير بقاو تيشتفوا. زهره لا. واش مسوك شي بلاصة؟ لا ما قصونيش ما قصونيش. هزوني ولوحوني في الزنقة والناس كيشوفوا. واحد شوية هما ركبوا في الموتور ومشاو. المشاكل ديالي معاهم زهره غنخليهم بوحدي. ديما كانت خاصك تدخلي في هادشي من الاول. قول لي شنو طرا، قول لي شنو كاين عندك. ما كاين والو، عندي مشاكل غنحلهم بوحدي. انت غتجمعي حوايجك وغنديك عند والديك ومن بعد غنعاود لك. عافاك لما قول لي. قلت لك ما وقع والو، من بعد غنعاود لك. جمعي حوايجك ومن بعد غنديك عند والديك. وحيد لي هادشي. لا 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 لا. يلا شرب اتاي. هكا شربوا اتاي. تقعدي خلي مع الوالد واحد شوية. كيفاش تقعدي؟ وقلت لك تقعدي. مالك تجيك وتقعدي. خزيتي. قاعدي ما تعاود تجاوبيني الهضرة. كون عا الطرف تاع وتقعدي جنابك. خلي مع با. قعدي. لوبه. فين ما نجي نلقاك تخشي في وجهك. والله قالك. طاحونتي. قال خبز ديال العالم كليتيه الوليد. نعم ولدي. احتاج لك الوليد. نعم. عندي واحد المشكل خايب. بغيتك تتعاون معايا. خايبة. شي ناس كيتسناوني فلوس. فلوس صحيحه كيتسالوني. فلوس صحيحه شنو؟ وقالوا لي خصك تجيب لنا الفلوس، تكافصوا عليا، كافصوا على مدام ديالي وهرسوا لي الدار، وقال لي ما شفت لهم فلوسهم غادي يقتلوني. بغيتك تبيع هذاك البقرة تعطيني الفلوس. شنو؟ تبيع البقرة وتعطيني الفلوس باش نحل المشكل ديالي. ما باعش البقرة. كيفاش ما باعش البقرة؟ ما بايعش، فين غنمشيو حنا؟ وانا حياتي كلها وانا مكلف براسي، دابا احتاجت لك لا. وانا بالي نبيع البقرة باش تكون انت على خاطرك. وهذاك البقرة ديال الوالدة ديالي. اصلا الوالدة ديالك الله يرحم الوالدة. الله يرحم لك اختيار. كي دار داك الشيء. الوالدة دات واه. الوالدة هي كتتحرك كتسرع. وهي كتصرف فيها المخي هادي. غتبيع البقرة. ما بعت حتى شي حاجة. شوف الوالد. شوف معاك. راه المخزن كاين. شوف كاين المخزن. راه المخزن كاين. كاين المخزن لا والو. اش غدير؟ انا غنعرف شغندير. شوف. وعباد الله عطيتي دابا قتلوا امي. وقتلتي انا. تبعني انا. انت اللي قتلتها. هذا قلت لك صيفط عند ديد. صيفط عند ديد. شنو شوف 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 غنقصي معاك الوالد. غنقصي معاك الوالد. عباد الله. واحد عطيتي الساعة. ما انا معاك. شوف. انا ما عطيتش شي حاجة. قتلني يلا. قتل المعوق هذا. قتلني. والله اذا قتلك بالله. عليك تا هو المعوق. والله اذا قتلك بالله الوالد. شوف الوالد راه خسارة انا وياك. خسارة انا وياك. كيف حط والديك. الله ينعسك. شو أربعة ديال الشلاغمية ما درتو حتى حاجة، حتى واحد ما زعما ياكل اللحم. وراكم شتي الشوفه الكبيرة ديال بصح جامايكا مقلت المراة ملصقه مع الحيط. وخدام عليها نص ساعة هو كيبوس. ايوا الدراري عنده الموتور صغيور. فين عندي الوقت؟ ديك الساعة ثق صاحبك اصاحبي. ببوجه. طيفي ليل. جيدي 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 خرجيني وديناتك عالم. ما فيه فرح. ديك الساعة شوف مع رويبه. رويبه راه حراقيه. رويبه. نعم الشاف. كيفاش مرت الميكانيك زعمتي ولا والو؟ الشقفه عندك هادي عند الموطور نحيه. ما كاينش هو انا. شكسبير كاين شي ولا الفرشي؟ صابون الحجرة. عصابة عندي القرعة السلاويه. عصابة عندك فاشلة. شوف عطي واحد 3 ايام وغيكون خير. وحنا القيامة اش كنديروا في الدنيا هادي كاع؟ كنديروها الخير. ياك. يا ربي يا ربي تقبل هذا الخير اللي كنديرو يا رب. بحال بحال هما. رويبا تكيس على الطوموبيل. صافي الشاف مشى 40. تكيس على الطوموبيل الله ينال حياة امك. تحيد من قدامي يا صاحبي حيد. كويكا. وكويكا. نعم. طلع طلع نهضر معاك طلع وتحرك. جلس جلس. غير قول لي دابا خطره الماطر خطره الخيل، واش هاد الكراج عندي ولا استوديو تاع افلام تاع الكوبوي ولا اش قال لك راسك؟ والله المعلم ما بيني وبينهم شي حاجة بالله، ما بيني وبينك المعلمة الزازه اللي في راسي، ما بقيت لا كناكل لا كنعس. وترد لهم قصد درتهم وهنينا وهني راسك من هاد الصداع كله. الكلام كتقول المعلم واش قصدي ديالهم عندي؟ شوف انا واقيلا انت راه غاطمعطي في الحديدة، وانا كنعرفك عزيز عليك الحديد بزاف. ودابا 15 عام هادي وانا خدام معاك، عمرني اديت شي واحد، عمرني ظلمت شي واحد، عمرني جبت شي صداع، وانت عاود توقف معايا وتعاوني ما كتقول لي هاد الهضرة هادي. انت راه بان ليا فيك واقيلا غاتزوجتي وكبرت عليك المسؤولية وبنت لك الحديدة واعرة وقلتي ارا نضرب ضربتي، ولكن تلاقيتي مع راجل امك. شنو هو؟ قلت لك تلاقيتي مع راجل امك، هذا هو اللي غادي يفضيهم لك، فهمتي؟ راجل امي الزامل قوات، راجل امي، راجل امي، راجل امي، قلت لك فرق معاه، دابا نخسر امك هادو في عينيك، فرق معاه، راجل امي انا، راجل امي نضادري، تقولي عندي سير، راجل امك هادو في عينيك، فرق معاه، ولا عطيني نضادري، راني نضادري، قلت لك تفرق معاه، تفرق معاه، شي جيب لي نضادري، هما الاولين، وهما الاولين، وقلت لك سير جيب لي نضادري، سير جيب لي نضادري، تقعد على خر ايامي يجي كلب تاع الخلا يخلي ضربوي انا وسط محالي، الله يلعن الحمار بو، ولكن هذاك القيامة هو اللي غادي يخرج على امه، والله يا مو الترطيله ديالو تتسالي، تفو بنادم كي داير ياك السي. الشاولاي انا ندير الدار نتزحي واحد شوية، من بعد نجي نديك. انا خايفة عليك عزتي. ما عندك لاش تخافي، هذاك الصاد ديال القيامة غنعطيه فلوسو وغنعطيه طوموبيلتو وغنفدها الحياة هادي. ورد بالك. ما تخافيش. انا كيقولوا عليا دوبيرمان. اش كيقولوا عليا؟ وإلا مشيت حتى مشيت فيك النبي غادي نطلع لك البنكرياس ونقدر ناكلو، ما عندي لا مشكل. لو كنت دابا نقدر تشوف. ما عندوش. كان لك ما عندوش. حلوة حلوة. تشهد قبل ما تموت. عندك شي إهداء ولا شي كلمة لشي حد؟ قول. طلقنا. أعطيني شهر، أعطيني شهر. شحال؟ جيب الطوموبيله ولا الفلوس؟ كاش. دابا يلا الوليدات بوسي بوسي. ممكن نتفو نتفو، باغي نتفو. نتف كيف ما بغيتي. ظريف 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 ظريف. يلا دي معاك هاد ال souvenir هذا هو الاخر. يلا. قول يا خويا عماد، دابا داك ال plan ديال الكلوه ما الكلوه كيفاش لعب؟ كنت عارف غادي يعجبك شي حل من هذوك الحلول اللي عطيتك اخي عيسى المسيح. عماد سهل اخي كويكا، تشوف شي واحد مريض كلاويه مفضيين غادي نموت نيشان، غادي نبيع للقبر، راه غيبغي كلوه تبيع ليه ديال واطلب اللي بغيتي والمشاكل تفكات صافي. وقول لي دابا حنا عندنا جوج كلوات. يا لا سؤال عاوتاني. واحد دابا سولتك جاوبني، ونقدروا نعيشوا بكلوه وحده. عاوتاني نفس السؤال عاوتاني، دوك الاسئلة الغبية ديالك زدتي فيه. باقي عندي واحد السؤال واحد. شنو؟ نقدروا نبولوا بكلوه وحده. هاي اختي سير خليني نخدم سير. وخصني نسولك اخويا عماد، صحتي هادي يا صاحبي. هي صحتك وانا عارفه وليدي بحق الصحة، ولكن 120 مليون راه بزاف اوليدي وحنا ما عندناش. 120 مليون الحاجة هي هذيك، ها كلوه هادي وكلوه originale باقا مزيانه. 120 مليون هي هذيك، حنا كاع غنتعاطفوا معاك لاله ونديرو معاك المزيان، غنخليوها 100 مليون. شوف اولدي الله يرضي عليك، انا نجيك بصراحة، انا هذا الولد اللي عندي الوحيد وغادي نبيع الدار ان شاء الله باش نعملوا العملية، ونتمنى على الله تنجح. اللي عندي هو 25 مليون. تا 25 مليون ما ديرك والو الحاج، تا كلوه هادي كلوه originale وكلوه ديال المغربي. اش غدير باش نفضيو هاد المشكلة هادي بلا ما نبقاو نتبايعو ونتشاهو هنايا؟ غنخليوها في 40 مليون. 40 مليون مسدودة مجموعة باينة. شتي على 25 مليون ريال ما عندي باش نزيدو لك. وزعما غنبداو نتبايعو ونتشاهاو، كنبيعو ونشريو في الثوب هنا، غنبداو نتشاهاو على كلوه. 30 مليون والله ما نقص لك منها ريال بالله. الوالد ولدي كون خليتوني نموت حداكم، ما عندي ما ندير بالكلوه ديالو. الله يحفظك. لا وليدي لا، ما تقولش هاد الهضرة، برا والبس عليك. ما عندي ما ندير بالكلوه ديالو الوالدة. لا لا وليدي ما تبقاش تقول لي هاد الهضرة، ما تبقاش تقولها. غادي نجيبو لك دابا تا قصبه تقبوها ونقلبو حنا هنا نوليو في جنازه. فيلم هندي هذا. انا عطوك كلوه، كون كلوه مزيانه تعيش بها واحد 6 ايام. خلينا نتفاهموا مع باك. وما عندي ما ندير بالكلوه ديالك، ما كتسمعش. تا الكلوه ديالها مزيانه لك. ولدي راه الولد عندي مريض، قدرت تطعن فيه. طب انا اش قلنا ليه دابا؟ ها هو بوحدو قال لك لا بلاش، كيتبوم بوحدو. اش قلنا ليه حنا؟ صافي دابا المهم انا عندي شرط. دابا عطيني 6 ريال وزيدها بالشرط حتى هو. شنو هو الشرط؟ العملية غتكون في سنغافورة. فين؟ في سنغافورة. يلا هاو بدا يجبد لي هضره مع اثنين كيجيب هضره. شنو هي سنغافورة؟ العالم ونور والجهل عار. سنغافورة هي دولة في اسيا. العمليات يعملوها دغيا دغيا وما تيخليوش تساين 4 شهور في ال rendez-vous، في اسبوع تيعطيوك ال rendez-vous. على انت باغي دير هاد العملية بسلامه؟ في هذا الاسبوع، في هذه السيمانة. في هذه السيمانة. اي في هذه السيمانة. الطوبانه غادي تبنجني، غيحلوني عندي سلسلة هنا، يحلوني يجبدوا كلوه يلصقوها لي هو. اش حنا مالنا على تصدع الراس دابا كاع؟ مالنا كنتقبوا في دماغنا فابور؟ علاش حنا غنمشيو لسنغافوره والطياره والوقت وما شحال من ساعة ديال والفلوس والعذاب؟ نديرو ال plan كله هنا، العملية كلها نديروها هنا في المغرب. وفي المغرب خصك 4 شهور، 4 شهور. وفي المغرب خصك 50 درهم تعطيها لذاك الفرملي دور معاه ديك الساعة يحلك، ها جنويتو معاه، عندو الدواء وعندو كل شيء. طيب بنادم راه محلول، سير قلب على المغرب كله عا محلول وغادي، غادي محلول. المهم شي حاجة ما قلتها لكمش ومهمة هي التوقيت. الفرق ما بين سنغافورة والمغرب 7 ديال السوايع. الا عندنا حنا الوحدة هما عندهم 7 ديال الصباح. دابا الا كانوا هما في غدا كنكونوا باقيين فوق البارح. لا بالغتي، لا هما البارح حنا اليوم، ولا هما اليوم حنا البارح. غير توصلوا لكمبوديا غادي عندكم l'escale، حيت الفرق ما بين كمبوديا وسنغافوره ساعة ديال الطيارة. غير توصلوا direct للسبيطار، كاتب لكم كلشي تما في الكمبوديا. شنو كدير؟ ال point هادي درتها باش نتخلط معاهم. اسحب لهم قهوة شي plan، فهمتي؟ صافي ساليتي الكارو يلاه ندخلو. لا لا ما غندخلوش دابا، باقي الحال، غادي نمشيو ناكلو شي حاجة ونشوفو التيتيز كي داير. ياك قلتي غتخرج تكيف، ولينا في الناكلو ولينا في التيتيز، تابعنا طيارة اخرى عزيز. تا يلاه صاحبي نمشيو نشوفو التيتيز ديال هاد البلاد كي داير. ياك انت مجوج؟ مجوج انا في المغرب ماشي هنا. اخويا تتخرجوا البلاد تتسيفوا، يلاه ندخلو نقصيو لداخل ونشدو. تا سعفني وخلنا نمشيو نجيو. ها هو الطاكسي ديالهم، ها هو جا قدك ضويها ونجيو. وسعفني اسماعيل، سعفني وسعفني يا صاحبي الله يهديك. زيد. الو. واش حنا غنصرفوا 12 ريال كاملة نتغداو بها؟ تنصرفوا صاحبي نخليو احتياط. شحال خصو حنا؟ راه 60 دولار هذيك وفلوسهم ما عندنا ما نديرو بهم في سنغافورة. انت مال 60 دولار هي 12000 ريال في المغرب، اش غدير لينا كاع؟ انت ب 12000 ريال. غنخليو عندنا الصف. شوف اسماعيل خصو خلاص خليني نتكلف. العشيرة صافي لينا هادو الله يرحم لك الوالدين من الفلوس ديالكم. ما تفهمكش تدوي. صافي لينا هادو الفلوس ديالكم. Cambodia money. Cambodia money. Cambodia money. Thank you. ماشي يهضروا ماشي يهضروا. هادشي كامل ديالنا. وهادي غدير بها العملية وتزوجي بيا العشيرة، وهادي غديوها معانا. بلاتي بلاتي، دابا حنا غنتغداو بهادشي كامل. اش غنتغداو؟ هادشي غنديرو به العرس حنا، هادشي غنديرو به العملية ونتغداو به ونشريو حاولين نذبحوه كاع. Thank you. انت شحال ديال الصف؟ واو واو واو. يلا عشير بينا لاباس. يلا بان لي هاد اللعيبة زوينة نتغداو هنا لا ما نبقاو ندورو. اش نقول لك؟ حنا غادي نتغداو، شنو نتغداو؟ نشريو صاحبي عويصير دكوبي العاقنا غنشفنا نشريو هاد اللعيبة هي شتيها فيها الحامض ولا مع الخيار ولا مع غتضيع فلوس كاملين هنايا. ما غتضيع والو، هادي شحال غتكون كاع؟ اش بتجبد على ديال نعطيها انايا. Sorry, how much this؟ 7100. انا ما عرفتش هاد الفلوس ديالهم باش ما نكذبش عليك. وعطيها عطيها تقول لك بارك. انا هادشي. This one one more. Oui. 7000. على الشيطان الشريف، على الشيطان. ويلي. One more. One more. One more. One more ثاني ولا على الشيطان. وانتي وجهك وجه الخير تبارك الله ودايره فينا هاد الحالة. زيد اسيدي زيد. صافي نزيدك مازال. لا لا لا. Thank you. الله يوعى عليك. هاك ياك شريف على قبل هادشي درتي معنا. نيا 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 نيا. دابا اش غناكل؟ دابا انت خويا اسماعيل شنو قال لك انت؟ انا بان لي ناكلو شي salade ونمشيو نشدو الطيارة ديالنا نمشيو. انت salade ناعسين في السبيطار حنا. خلينا نضربوا صاحبي هاد بيتزا نشوفوها كي دايرة. شنو هي Happy Pizza؟ ساهله اسماعيل، بيتزا باينة كيصوبوها الطاليان، Happy هي سعيدة. اذا غتصوب لنا شي وحده سميتها سعيدة. لا حجيبه. شوف حنا كنسيب بن حمد هنا، راه كامبوديا هادي، الكومبودج ما فيها لا سعيدة لا حجيبة. عرفتي انا واقيلا بان ليا ال plan ديال Happy Pizza يديروا فيها شي لعيبة ديال السعادة، فهمتيني؟ كتاكلها كتولي سعيد. وعلاش اخويا حنا ما نشدوش شي deux salades نقصيهم vite fait ونمشيو للمطار نشدو الطيارة ديالنا؟ وانت غادي تشدو الطيارة وغنمشيو سنغافور وغنقضيو الغرض، ولكن انا اخويا اسماعيل راني راسي بغيت نشوف هاد Happy Pizza شنو هي. هذا اللي خطير. على حساب على حساب على حساب على حساب يا صاحبي. Waiter. Excuse me. هضر معاه يلا. لا لا عقول حتى وانا نقول له معاك. Could I have two Happy Pizza, please? Small ones? Small ones. Small ones. Thank you. ضريفين هاد الكمبوديين مساكن. داكشي ديال هاد شكال كيضحكوا. وعلامة كمبوديا. واعرة. تعطينا هادو خوتي. راه بحال بحال جوج هما Happy Pizza ياك. تابعني حتى في بيتزا. يبان ليا غوص. اسماعيل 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 دولنا السكن. فين حنايا؟ والله ما عرفت. السكن؟ انا رجليا مابقيتش كنحس بهم. شكون اللي دار لينا السكن؟ ما عرفتش شكون دار لنا السكن. هاد البيتزا فيها شي لعيبة. ازدي شنو هادشي طاري؟ يا خويا ما عرفتش بالله الضبابه ما بقيتش كنشوف والو. وهاد البيتزا اللي كلينا فيها شي لعيبة. هاد Happy Pizza فيها شي حاجة. شنو غادي يكون فيها؟ نسولها. سمحي excuse me. هاد البيتزا شنو What's in the pizza? Marijuana. ها؟ فيها ماريوانا. ماريوانا؟ اسماعيل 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 اسماعيل، نوض يا صاحبي، نوض نوض، ما عرفت حنا فين مليوحين يا صاحبي. وانت نوض يا صاحبي. فين حنايا؟ ما عرفتش، واقيلا ما خلصناش ديك البيتزا وميلوحونا هنايا ولا ما عرفت شنو. غابه هادي. نوض نوض نوض. أزدين ما كنحسش برجلي. كيفاش ما كتحسش برجلك؟ اش بغيتي ندير لك انا اخويا اسماعيل؟ نوض اخويا بزز منك، نوض نوض، حاول تكي عليا ونوض نمشيو نحيدو من هاد الغابة هادي يا صاحبي. اللي تيعطيني الحراق هادشي. اصبر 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 اصبر، نوض تكي عليا تكي عليا تكي عليا، حط يدك هنا، حط يدك. فين نمشيو؟ غنقلبوا على شي لعيبة. حط يدك، حط يدك هنا، حط يدك هنا. اسمع اسمع، توك توك ياك، هذا صوت توك توك. ها هو توك توك، شتيه جاي واحد توك توك. يلا نوض نوض نوض، مشيت لكم. ونوض اصاحبي نوض، ونوض ونمشيو عنده اصاحبي. توك توك. اصبر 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 دغيا صاحبي، غيزيد ما يسلش علينا. وقف وقف وقف، زيد زيد زيد، تك عليا وزيد. وقف وقف وقف. We would like to go to. مايا سميتها هاد البلاصة، سميتها هاد البلاصة. اوكي راه توك توك. هاد البلاصة سميتها. كاين باي نتران هان باي. دابا نطلعوا نمشيو. دينا. اوكي اوكي اوكي. I'd like to eat some. الله يحيدنا ولا صافي. طلع طلع، قال لك طلع، قال لك طلع، وقال لك طلع. صافي يا صاحبي، بينا. عشت فيا شت فيا. يلا طلع طلع بشوية بشوية. تكا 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 تكا. จังรัฐกัมพูชี نعمจังรัฐ. هادي انت كتاكلوا هادشي نتوما؟ بان بان مخ. هذا شنو؟ هو شوف انت، هذا سرق الزيت، هذا الجراد، هذا الدود، هذا الجران، ودي راه باين هذا الحنش نفعه، ودي راه قرقاره هادي ماشي دوق. هادي تخرب. لا لا خويا ما باغيش والله تذوق، والله ما نذوق، والله ما نذوق بالله ولا جات في فمي. تما انا ميت ولدني كامبودي والله الا ميت يا سيدي. كولتا كولتا، ها هي جارنا ديال كوت سيزو. يلا كنتران كنتران مع كروفيت اصلا لان شوبة بنين. ويلي والله الا بنين. لا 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 والله تذوق، والله ما سحنتني، والله ما نذوقها بالله ولا جات في فمي. لا خلي خلي الكلوه ديالي صحيحه باش نعطيها لك. غادي نوحلو انا وياك في هادشي. ما بارك لا والله الا شجنه شجنه والراس هليكوبتر هادي واكل طواليت دابا انت. هي الحقيقة احسن من هادي صح والله الا زوينة هادي بنينه. ايوا صافي ملي نرجعوا للمغرب ان شاء الله دير شي سناك ديال هاد اللعيبات. الدودة عمت كيف المغرب غنجيبو من سوق الاربع. اييه دابا شنو نديرو في هاد الكايه الليل؟ والله يا خويا ما عرفت بالله، انا داخل ليا الحلوفه ديال بصح. اش دير؟ نساليو الماكلة نمشيو للبوليس هما الاولين. كنمشيو عند البوليس نوليو حنا وياهم في شدي نقطع عليك، نوليو في سين وجيم، منين جيتو علاش جيتو ولاش جيتو. شنو الحل في نظرك؟ شنو هو الحل؟ هو نمشيو عند القونصل. القنصليه هي تفك لنا هاد الحياة هادي. القونصل ديال المغرب غنقولوا ليه حنا شنو وقع لنا واش وقع لنا واش وقع لنا، غيدبروا لنا ولا غيلقى لنا شي حل. ما عجبنيش هاد الحل. واش غنديرو؟ contrôle طالع العملية ديالي باقي هادشي كامل بسبابك، بسبب ديك البيتزا. Happy بيتزا ماشي نتوما الاولى. دابا كيفاش غادي تمشيو لسنغافور وانتم مشى لكم باسبورات، مشاو لكم فلوس؟ راه هادشي علاش جينا عندك استاذ، باش تلقى لينا شي حل. خصنا ضروري نكونوا في سنغافور هاد السيمانة هادي، خصنا ضروري نكونوا تما. هاد السيمانة ما يمكنش، حنا في كامبوديا. Au moins خصكم تسناو واحد 2 semaines باش يوجدوا les passeports. لا كنجر بزاف استاذ، ما فهمتيش واقيلا. دابا انا كيفشلوا ليا الكلاوي وعندي عملية في سنغافور هاد السيمانة هادي، وهاد الاخ اللي غادي معايا باش يتبرع ليا بالكلوه ديالو، والا ما درتش ماشي غادي نتبرع لك بالكلوه ديالو، غادي نبيع ليه الكلوه ديالو. خليني نكمل مع الاستاذ. كمل. غادي يبيع ليا الكلوه ديالو، والا ما درتش العملية غادي نقدر نموت. راه مشكلة كبيرة عندكم هذا، راه حنا في اسيا ما يمكنش الباسبورات يوجدوا في اقل من سيمانه. نشوف لكم شي اوتيل بيتسو فيه واحد 3 jours على ما نلقى لكم شي حل. حنا راه ما عندنا باش نتحركوا، وما كنعرفوا فين نمشيو، وما عندنا حتى حاجة، راه داونا كلشي. نعطيكم باش ديبانيو هاد الايام وان شاء الله يكون حل. مشكلة هادي. والمهم غتبعوا علينا بعد، عطانا هاد الصيف هادي مزيان. ماشي هذا هو الحل دابا. شي شغادي راه نشدو. خليهم عندي، غنمشيو للوطيل وغنتفاهموا عليهم. ولا شي يبقاو عندك، علاش ما تعطيهمليش هما؟ نمشيو للوطيل بعدا نشوفو كي داير اصاحبي، ندوشو، نحيدو علينا الحالة، نفهمو راسنا مالنا، وديك الساعة غنتفاهموا عليهم. والله الا توحشت ريحه الفلوس والله. فيهم ريحه الشيبة جالس في جردة مردوخ تاع هادو كيقولوا لهم المغاربة شم اولى. القنصل هو باك، خلاهم ليك انت بوحدك. قنصل ما با ما باك، قنصل مشينا حنا هضرنا معاه، فهمناه، قلنا ليه شنو كاين، انا اللي فهمته وقنعته، عطانا هاد الصيفه. المهم غادي نديرو لهم سيدي قاسم. لا غنديرو سيدي سليمان. انا نقول شنو غنديرو لهاد الصيفه هادي. شحال هاد؟ مليون. هاد المليون ديالك. ما قلتي. وهادي ديالي، وهذا تا هو ديالي. علاش اخويا انت غتاخذ جوج وغناخذ انا مليون؟ حيت انا هو اللي كنحل المشاكل، حيت انا هو اللي كنواجه بنادم، حيت انا هو اللي كنلقى الحل. انت والله الا حكار بالله. شتي هادي ما ديالك ما ديالي. وديال من؟ هادي ديال الله. وكلشي هادشي ديال الله. لا هادي بالضبط ديال الله. وعرفتي اش غادي نديرو به؟ غدا غنفيقو غنخرجو غنتقداو حويجات لينا، غنشريو شي حاجة ما ناكلو، وغنشريو شي خريطة نعرفو غير فين كاينين. واللي شاط بوم بوم ايتو. Excuse me, sorry you have to leave here. Why? Last time you didn't pay. No, you have to leave. قلتيها كاينه العاقه، كاينه هي العاقه تيبان. What you want, someone? They have salad and happy pizza. Okay, you want big or small? No, small one. Okay. Thanks, babe. Thank you. Medium. Happy pizza medium. Happy pizza. حبيبه ديالي صحابي ما كاين ما يدانيت، اللهم بنادم يطير. كول وقيس. والله هذيك الماريخوانا اللي فيها هي اللي كدير اللعيبة. دابا غتقول bye bye عقلي علي صاحبي. حتى ال salade واعرة. واعرة واعرة. اسماعيل القيامة كاينه هنا، القيامة مريحه هنا. بدات كطلق بيتزا المفعول ديالها. اسماعيل ما كاين لا مفعول لا والو، القيامة هذاك جالس تما. عز الدين بركة من الهلوسه وقصي باش نمشيو في حالنا. بركة. واش بالك كنقول القيامة انت كتقول لي كون كنمشيو في حالنا؟ القيامة صاحبي جاي تابعني هنا. هذا راه ليك مسواس في حياتك. ويه هاد 19 باغي عندي، واش تكرفص عليا في الخميسه جيت تبعي لهنايا؟ اش باغي عندي يا صاحبي؟ وبربي يا اسماعيل تنكبتها معاه في هاد كامبوديا. جات كامبوديا والله حتى انا نبج على قبلو بالله. شوف انت ما تدخلش، انت تدخل سوق راسك اسماعيل. اجي عز اش كدير عز الدين؟ واش انت جاي تبعي لهنايا؟ واش تبعتي من الخميسه؟ الراجل طلق من الراجل، طلق من الراجل، طلق من الراجل يا صاحبي. واش ما تتشوفش الراجل؟ فين هو القيامة؟ Sorry sorry sir. عز الدين راه خاصنا نلقاو الحل. هادشي ديالك راه طلع ليا في الراس، ما بقيتش قادر نصبر. راه كون عرفتك داير هكذا ما غنجيش معاك المغرب من الاول اصاحبي، ما غنجيش معاك. انا راه كنموت، راه خاصني كلوه، جاي باش تعطيني كلوه، ماشي نبقى مفكك يوميا والمشاكل. ومخوتي حنا غير happy بيتزا happy بيتزا، ما يجيش اصاحبي، ما تبريج، ما يجيش، ما كنبقاش فيك. واش دابا انت كتصعر عليا؟ ما كنصعرش عليك، ولكن كنقول لك خاصنا نلقاو حل وحبس التبريج ديالك اصاحبي. باغي الحل؟ باغي نلقى حل، راه عييت. انا نقول لك الحل شنو؟ الحل هو ما كاين لا كلوه لا سيدي زكي، وانا غنمشي في حالي نقلب على اوطيل واحد اخر. صافي، السلام عليكم. كاس كمبودي، وفين كنا وفين ولينا، كنا جالسين في كنيسات tranquille، عطينا الطواجن والفيسا والبروشات وبخير، ومادام حدايا ولينا هنا عند هاد الكنسات وعطينا صاح الزيت والجراد والبق وقبلة عباد الله كيقليوها ويبيعوها. ما كاين شي كامل سباب ولا الحياة، هذاك القيامة هو سبب هادشي كامل. أنا غادي نبيع الكلوة ديالي، غادي نعطيه 30 مليون ديالو ونعطيه طوموبيلتو ونفاك كامل. فينا العشية دابا تي دابا واش هي ولا هو؟ راه ماشي كاس، ماشي كاس، ها هو تاع ديال في كتيساع. يا الصحراء عجبني كبوس معي بياسة خامجة. شنو كدير استي؟ شنو هادي؟ مالك؟ خرج دير شي قنت خليني الناس الله يحفظك. طيب مزيان، هادي الضرب معنا بجوج، هادي ديك اللعيبة ديال جوج في واحد هي. واش دابا بنت لك انا باغي نضرب جوج ولا واحد؟ خرج خليني الناس الله يحفظك يا عزيزي. ماك اصاحبي معقد، ماك خلينا اصاحبي نشاركو الطعام معاك في هاد الساطه هادي، وما تفرح ما تخلي مني يفرح. شو العشيرة كي دايرة شو؟ بنت لك دابا انا خاصني غير نفرح. سير اصاحبي دير شي قنت خليني الناس. والله العظيم انت مريض، عندك العيبوش نايض لك في راسك اصاحبي، مريض تانيت في دماغك مريض. قولي لي العشيرة معقد، هذا مغربي معقد. قولي لي بالكمبوديه ناي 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 ناي. قولي لي لا تخرج ولا نقود معاك السوايع. صافي صافي صافي، غنعطيوك كلوه كاع وما نقصوش. واخا العشيرة نمشيو نشوفو فين نتكاو. اسمع لنا، اسمع لنا اخو، اسمع لنا. شوية شوية الاشياء شوية. شوفي يا خصك اليوم تكوني واو شيفون. هاني هاني هادشي هاني. ماشي خسيل هذوك البارح بالليل، انا ناس ودخل عليا البنت صاحبي. اش بغيتيني ندير لك؟ دير شي قنته اخرى صاحبي، انت راك عارفني ناس تما. صاحبي اسمح لي، بقيت كنضرب الطاسه، غيبت مشى ليا ال réseau، بانت ليا وانا نسوق جبتها معايا. نزيدك واحد القضية اخرى، قلبت لقيتها ولد ماشي بنت. كيفاش ولد؟ واش انت جايب البنت قرطاسه وكتقول لي ولد؟ وهذيك الساطه اللي كانت معايا قلت لك ولد ماشي بنت. دابا هي من فوق بنت ومن تحت دري. اياك lady boys عاد perruque وال make-up والتواشا. وتستاهل اخي، انت اللي كتقلب عليهم. لكن واخا هكاك راه عرفت القوالب ديال البلاد كاملة، حفظت الكودات وفهمت كلشي. هي المشكلة اللي كاينه. انا ما بقى عندي التاريخ. ويلي بقى بغيتي داكشي كامل البارح. ايوا شنو غنديرو دابا باش غندوزو السيمانة؟ غادي نلقى شي حل. ميكانيك. Is cosins mechanic. عندنا شي خديمه. Is from here. Mechanic from here for. From here is a job. Job. Ah, not job. Job meaning like. Okay. كاين اللي كاين بغيتي شي خدمة تقلب في بلاصة اخرى. Okay. ما خصوش هو. Thank you, thank you. خدم معاك دبر معاك اي مصاريف. يلا ما بغاش اصاحبي. ما تخلصوش. He's not gonna pay. قال كيخليك تنعس. والناس يا صاحبي حنا في هذه. يلا يلا في حالنا يلا. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام درا ارتحتوا شوية؟ الحمد لله شوية. بالنسبة للباسبورات حاولت درت جهدي ولكن ما يمكنش يوجدوا بهذه السيمانة. لهذا خصكم تستناو واحد 15 jours على ما يوجدوا. هاد السيمانة راه كما قلت لك الشاف راه ما يمكنش، انا خصني ندير العملية هاد السيمانة هادي. بالنسبة للعملية راه لقيت لكم حل، غير تنمشيو عند هذا السيد هذا الكارت ديالو راه كاين في مدينة اخرى مغربي، غتمشيو عنده مدينة اخرى سيمريب، غتشدو car 5 السوايع باش توصلوا لعندو، غيديكم عند واحد الطبيب اختصاصي في هاد العمليات ديال زرع الكلية وداكشي، هو راه غادي يتكلف لكم كلشي تما. مسكين انت فين كاين المشكل اسماعيل؟ فين كاين المشكل؟ واش القنصل ديال المغرب عطانا l'adresse ديال الطبيب، غنشدو ال car 6 السوايع حنا عنده، غنتبادلوا بالكلوات، احنا ناضين. عز الدين انا راه ما يفهمنيش ال car 6 ديال السوايع، ما غنجي نوصل تما حتى نكون مت صاحبي. انت فين غتموت؟ انت الاعمار ديال الله. الله يهديك اصاحبي، واش انت ما كنا ضربناها وهادشي كله داز علينا وهاد العذاب وهاد المحين وفي الاخر نسمحوا في كلشي. غير عقلك اسماعيل. انا كون خليتي. Hello brother, you need tuk tuk. You go clean here? You go clean here? هذا مالو عاوتاني؟ قال لك واش نمشيو للكليفين حلبة القتال. شنو هي الكليفين؟ حلبة القتال عندهم هنايا داكشي. كيفاش حلبة القتال؟ نمشيو نشوفوها كي دايرة. شنو هي حلبة القتال؟ حلبة القتال فين قتلوا بزاف ديال الكمبوديين هنايا صاحبي. نمشيو. واش انا عرفت حتى المغاربة كيفاش ماتوا، بقى نعرف الكمبوديين كيفاش ماتوا. شوفوا شوية ديال la culture ديال كمبوديا، حصلنا في هاد البلاد، يلاه نمشيو. مالك اصاحبي معكس؟ زيد اخويا زيد زيد. En 1980, 86 charniers des 129 que compte ce site ont été fouillés et près de 9 victimes ont été exhumées. Les ossements encore recouverts de matière organique ont dû être séchés et nettoyés avant d'être prélevés pour être examinés et présentés au public avec tout le respect dû aux victimes. Les ossements exhumés furent empilés non loin d'ici. Aujourd'hui encore, le sol renferme des fragments humains. Les crânes et les ossements les plus grands ont été placés dans une construction temporaire en bois jusqu'en 1988, date à laquelle a été érigé le stupa dans lequel ils sont désormais conservés. La remise qui se trouvait ici autrefois servait au rangement de matériel agricole et d'outils divers. Sauf qu'à Choeung Ek, ces outils étaient utilisés pour tuer. À Choeung Ek, les Khmers rouges n'utilisaient pas d'armes à feu pour abattre les victimes, car les balles étaient chères. Les détenus s'agenouillaient devant la fosse qui allait leur servir de tombe. Puis, ils étaient battus à mort avec n'importe quel instrument, pourvu qu'il soit disponible et bon marché, hache ou essieu de char à bœuf, tige de bambou, marteau et machette. عرفتي شنو؟ ما تلقاش ربي بيتزا في هاد المدينة، تقول في ديال عبد. جبتي لي الضحكة. والله ما تلقى في هاد المدينة. هزوا الساكادوات يلا بينا الكمبوديا، مع اخوانا معانا وبودا حتى هو. انت حمق ولا مالك؟ السلام عليكم. انا نطلعها واخا تكون في الغرق ديال البير نطلعها، وهذه هي بالذات بوها. ما كتسالاش اصاحبي، والله ما كتسالا. حنا راه غادي نديرو عملية، ما غاديش نتكيفوا داك الزبل. ويه غادي نضرب واحد الجعبوق مزيان ديال الماريخوانا، الطبيب ما غيوحلش معايا في البنج، دغيا غنغيب. ما غيشدش فيك البنج اصلا، الطبيب هو اللي غيدير لنا البنج. اش نقول لك؟ عمرك قلت لي علاش باغي تبيع الكلوب؟ ويلي الطيارة كاملة والطريق كاملة وانا كنخطب عليك والقيامه وكنعاود لك على القيامة ودير لي القيامة وفعل لي القيامة وباقي ما فهمتيش. عارف كتخاف من القيامة وشنو دارك القيامة، ولكن راه ما عارفش العلاقة ديال الكلوه ديالك مع القيامة. العلاقة ديال القيامة مع الكلوه ديالي، القيامة عند واحد الطوموبيله antiquité جابها لي الكراج في الخميسات، قال لي هادي خاسرة فيها شي لعبه. المعلم شافها ما بغاش، انا détectيت فين كاين ال défaut، قلت لي شوف غدا ان شاء الله جيت تلقاها واجدة. حليتها خرجت جبت ورجعت ما لقيتش الطوموبيل. تسرقات. ما فهمتش اخويا اسماعيل واش تسرقات واش طاعت واش دارت الجناوح واش تسرطات، ما فهمتش. ما déclarيتي للبوليس؟ ما تاش من بوليس، تا الساط القيامة بواه كيحكم في الخميسات وفي المغرب كامل، ما كاينش اللي كيقدر يهضر معاه، وهو براسو القيامة عنده عصابة. شدوني تكرفسوا عليا ديال بصح، قالوا لي هي تجيب لنا طوموبيل antiquité هي تجيب لنا 30 مليون. ضاقوني رجعوا لي حياتي عذاب. وهي تجيني هاد الفكرة هادي ديال الكلوه، قلت نبيع الكلوه 30 مليون نعطيها ليه ونعيش انا بكلوه واحدة. انت مزرف على مولانا، اش غدير؟ اجي وانت ما عاودتي ليا على جدوك والديك مساكن باعوا الدار اللي عندهم اللي كيكسابوا، باعوا كل شيء وطبوا على الفلوس باش يشريو لك كلوه باش تعيش. ماشي والدي هذوك. كيفاش ماشي والدي؟ ها مربيني. اي مربينك اصاحبي وداو معاك هاد le geste هذا كامل والخير كامل. باقين ولاد الناس اخويا اسماعيل والله. خيس على برا. شوف شوف كيبان لك على برا؟ كيبان لي دوك السيطان ضاربين دوك les arêtes ليمونيين. اجي نقول لك، ياك ما يكون خونا صيفطنا لبورما وحنا جايين مزرفين؟ لا زعما عند دوك البوذيين اللي كيقتلوا المسلمين. هادوك. لا ما كاين لا بوذيين لا والو. البوذيين كاينين في اسيا كاملة، ماشي في كامبوديا ولا في بورما، فهمتيني كيفاش؟ وهذوك ديال بورما هما اللي قباح مع المسلمين، اما هاد البوذيين ديال كامبوديا مزيانين. شوف اصاحبي كي غاديين tranquille، peace and love، ما كيتحركوش. عرفتي شنو غادي دير باش نتفاداو حنا هاد المشاكل كاملة؟ فاش غنهبطو عندي واحد ال plan واعر. شي plan نيت؟ تبعني وماشي شغلك. دابا غنتخلطوا معاهم ما غيعيقوش بينا. Hey, تماطيني رويجي. تيقول الصاد ما عرفت. So toi, okay, تماطيني. نمشيو نشوفو شنو. تبعوه. يلا. انت فين غادي بينا؟ تبعوه ونشوفو. نمو تاساภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา شنو ولا بوديين؟ جلس اصاحبي واسكت، جبنا سيد جلس واسكت. خصنا نصليو معاهم. واش حنا كنصليو عزيز؟ يا ريح على ما يجي السيد، ريح واسكت. خصنا نديرو فحالهم. دير اسكت. واش هاد السرجات هنا ولا كيصلي بيهم؟ واش يتابعني حتى لهنا؟ واش ولا كيصلي بيهم اصاحبي دابا؟ واش ولا بودي دابا كاع؟ شكون ولا بودي دابا؟ واش ولا بودي دابا؟ واش كيصلي بيهم اصاحبي؟ شوتينا طلق السيد اصاحبي، اش كدير؟ اش كدير؟ باغي اخوانا قوي. الله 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 اخو اسماعيل، الله العذاب، هذا العذاب العذاب. عييت. اه عييت. خلي فين ندير؟ كلشي انا. جلس جلس. تزقلنا اخويا اسماعيل، تزقلنا، كانوا يقتلونا هاد البوديين. علاش كانوا يقتلونا؟ بسببك. لا فوت. جالس ني ني ني، خليهم اصاحبي يصليو واسكت. لا فوت ديالي اخويا اسماعيل، ولكن انت راك بقيتي ما راسي الحلوة انت. دابا انا شوق عليا مع داك الجوان التفويقه ديال هذيك الماريخوانا وبان لي القيامة نيشان. ويلي عاوتاني هاد القيامة غنبداو من الاول، القيامة ما كتساليش اصاحبي. هاي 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 على الدارجة، السلام عليكم. الله. واش انت بقيتي لنا حتى من البوديين البوديين اصاحبي. على السلامة ديالكم. الله يسلمك. كيف نتوما؟ بخير. مالكم مصدومين؟ في شي شكل هادشي. وراه هادشي هو اللي داير في هاد الدولة، اللي des boys موجودين بزاف. هنا في كمبوديا. ويلي ما تلاقيتي حتى واحد؟ تلاقيت واحد ديتو معايا ساعة ما بغاش. ياك؟ وعجبك؟ مزيان. اجي وانا؟ لا انت غزال. اخويا اختي، خويا اختي، حنا راه جينا نمشيو عند الطبيب. وفي راسي عيطول عيطول، انا توحشني ريحة البلاد ويلي. وصافي يلا يلا هو نوريكم الطبيب. نعاونو هو حيت هو عيان شوية. يلا. لا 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 انا قادر. لا انا عاونك، ما فيها باس، ما فيها باس. نوض. ما تخافش منه اصاحبي، زعما ولد البلاد هذا. ولد البلاد. قاد نتمشى يزيد. حيد يدك. كتشوف الطبيب اللي ماشيين عنده دابا من احسن ما كاين هنايا وفي العالم، وجميع الاجناس كيجيونا عنده هنايا، وانا واحدة منهم. شوف انا راه باغيك تدينا عند الطبيب السبيطار. وغيتبعني غيتبعني. باك اصاحبي اسكت شوية، ستي عارف اش كيدير. اسكت شوية. باي. اوكي باي. يا انا. شامبنا يا. لسانجا. يا. شامبنا يا. اسمح لي انا راه باغي نمشي للسبيطار عند الطبيب ماشي عند الشاب. تسكت شوية صاحبي، تسكت. ومن جبتي هذا ماين تفوز. انا سامح في شغلي، سامح في شحال من حاجة، وما جيت تبعكم غندير فيكم غير خير، هو انا شوفت كيدير فيا. تسكت شوية صاحبي، تسكت شوية، تسكت. هو عارف كيدير. شوفوا راه معاودو كامل، معاودو من الاول. وشوف ها ال échantillon، ها واش ما كنبانلكش انا؟ اسكت اصاحبي، هو عارف اش كيدير، شو كيرجعو. هذا راه الشاب. وشوف الشاب، ها ال échantillon، ها واش الشاب يدير لك هادشي؟ صاحبي اسكت شوية. اسمحي لينا، اسمحي لينا استاذ. قول له خليني نتفاهم مع السيد. صافي خليه يتفاهم مع السيد، تفاهم معاه. كم يا جامباو جامباو. قلت لكم نتوما محظوظين، غدا عندكم العملية هنا. الله. غنديروا العملية هنا، وهذا اللي غيدير لنا العملية. اوف. انت باغي يا صاحبي؟ انت واش كلوه غادي يوحل فيها هذا؟ ياك انت باغي كلوه، ها هو مركب لي جوج كلوات الفوق. وعزين راه كلوتي هادي. صافي يا صاحبي، على الشيطان، خليه هو عارف اش كيدير. السيد معاودو من الاول وانت مازال شاك يا صاحبي. توكل على الله شوية. القرا القرا. وجايبك عند احسن طبيب، مالك غير تيق تيق، خليني دابا نتفاهم مع السيد. صافي شوف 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 يا اختي، الله يحفظك لما اكدي عليه غدا. 7 មក អត់បានទេអត់បាន ដាវ អត់បាន ដាវសម្រាប់ ថ្ងៃក្រោយ យ៉ាបឡា Come on down. I can't. صافي يلا الامور ناضيه. يلا انا نمشي دابا. صافي. يلا انا ماشى. يلا بسلامه حبيبي، بسلامه. خلاص. بسلامه البلاد، بسلامه. والله العظيم الا بياسه بالله. وصاحبي السيد معاودو كامل وانت ما تايقش. وعزين وراه خصنا السبيطار، انا ما غنديرش هاد العملية. صافي يا صاحبي، يلا توكل على الله، الله يهديك، يلا توكل على الله، يلا. والله لا درت هاد العملية هنا، والله. اسكت شوية. عز الدين، شدني الخلعة. ما تخافش يا صاحبي، قرا شوية القران، قرا ايه الكرسي جوج مرات، فكر في الله سبحانه وتعالى، كلشي غيدوز زوين. انا بان لي هذا ما طبيب ما التلعبه، غا الشاب. تاش من ما طبيب ما التلعبه، ذاك الصاد ديال القنصليه قالنا هذا احسن طبيب في اسيا كلها. المهم الا فقتي وما لقيتينيش سلم لي على موالين الدار. ما تقولش بحال هكاك اصاحبي، ما تقولش بحال هكاك، عمار بيد الله، غيفكر في الله وقرا القران. اليوم انا كانت كلشي غادي يدوز زوين، ما تخممش اسماعيل، فكر في الله سبحانه وتعالى، كلشي غيدوز زوين ان شاء الله. دابا ما غاديش نحيد لك غير الكلوه، نضرب امك نطورك. اسماعيل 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 اسماعيل. اسماعيل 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 اسماعيل. الله الله، العملية نجحات اسماعيل، العملية نجحات، حنا حيينا اسماعيل، حيينا اسماعيل، حيين، العملية نجحات. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. الحمد لله. نوض. الحمد لله. نوض نوض. كدرني. ما تخافش ما تخافش. كدرك. خاف شوية، حتى انا كدرني شوية. بشوية عليك، ما تخافش ما تخافش. ហូបបាយ ហូបបាយសិន ហូបបាយ او باي. ហូបបាយ او باي. ហូបបាយ قال لك نمشيو ناكلوا شي حاجة. ហូបបាយ اوكي اوكي، ثانك يو ثانك يو. نوض. في ما ياكل. لا لا، ضروري ضروري، هو البنج خصنا ضروري ناكلوا شي حاجة. واخا تشد. قلت لك نوض اصاحبي شد. انت شوف، ايدك ايدك ايدك، دير يدك هنا، تعال يلا زيد بشوية، يلا نوض نوض نوض. ضرني بزاف. نوض، حاول حاول حاول. ما غاديش نتحرك شوية، ما غاديش نتحرك. تكلم تكلم. كون مشيتي لا خصنا نمشيو ناكلو ضروري، نرجعو شوية. على غدا. Bye nha. ما فيه ما ياكل. طلع طلع بعدا، جلس جلس جلس. Bye. باي باي. تخيا وليدي تخيا، كتوحم حامله. جبد فؤادك مزيان، بنادم يجبد الخابات ديال افريقيا ويلوحوا في اسيا. Normal، تباك على الجران، طوبات، الفاع، الحناش، عليم، تباتي ديال المصارن. الزين. اه. هادشي كيضرني بزاف. ما تخافش اصاحبي، باقا فتحه جديده. شوف شوف كي رجعت. بي قلت لك راه الماريخوانا هي اللي مكالميه ليا القضيه. هادشي اش دير؟ نشوف الجرحه ديالك كي دايره. اسماعيل، الجرحه اللي عندك هي اللي عندي، عرفتي علاش؟ حيت حلوني انا، جبدوا مني الكلوه، وحلوك انت، لصقوا لك الكلوه، يعني عندنا نفس الجرحه، alors علاش غنجبدها؟ انا كيبان لي غنموت انا غاسر. ما تموت هنا ما والو اصاحبي، غنرجعوا للخميسات، الله يهديك. باش يبرد لي خاطري يدير فيا هاد ال plaisir، انا نشوف واش ديك الجرحه بحال ديالي. وصافي اصاحبي صافي، بلا ما تشعل ليا البوله، الجرحه ديالي بحال الجرحه ديالك، بلا ما تشعل ليا اسماعيل البوله، بقى تسولي بزاف او تفاد. صافي صافي. اجبدوا مني انا الكلوه. صافي. وسير الله يعاوني يعاونك. فؤاد اللي جاب دينو معاك فهاد اسيا. مع اخوانا والمغرب. مالكم لهاد الحالة؟ ياك ماشي هابي بيتزا عاوتاني؟ لا لا، ما كاين لا هابي بيتزا لا والو، يوقعوا لنا شي مشاكل وتبجنا واحد شويه. ياك لاباس؟ تلاقيتو مع داك السيد المغربي اللي صيفطكم عنده؟ كيبان لي العمليه راه نجحت، راكم بخير. السيد هذاك السيد اللي صيفطينا عنده هذاك احسن حاجه ممكن توقع لبنادم، احسن مغربي تشوفه في حياتك، الله يعمر هذا. راه قلت لكم هذاك راه احسن طبيب اللي داكم عنده، احسن طبيب كاين هنا في كامبوديا، وراه الناس كيجيو عنده من العالم. المهم بالنسبه للباسبورات ديالكم راهم وجدوا، ولكن غتمشيو للمغرب من هنا واحد 10 ايام. 10 ايام؟ اسكت اصاحبي، تبغى تخرج في عينيك، والسيد ديال فينا الخير وتبقى تخرج في عينيك. ماشي مشكل استاذ، ماشي مشكل، نتسناو. شنو غادي نجلسو نديرو هنايا 10 ايام؟ راه ما عندنا ما ندير هنايا. غتمشيو تجلسو في نفس l'hôtel اللي كنتو فيه، اما ترتاحوا شويه من العمليه ومن السفر، على ما يوصل la date ديال ال vol ديالكم وغتمشيو. ولكن حنا راه ما عندنا حتى ريال باش نتحركوا. ماشي مشكل، غنعطيكم باش تقضيو هاد 10 ايام، ولكن بعدوا على هابي بيتزا. لا استاذ، ما كاين لا هابي بيتزا لا والو والو. شكرا بزاف، شكرا شكرا. سمعتي؟ صافي. هابي بيتزا. سالينا. الحاج الحاج. مرحبا. مرحبا. انت الوالد ديالك جاي خاوي، كما باغي نصب عليا ولا شي بلا. وشوف اسماعيل بربي يا العاقتي يا كلوتي. ازدين مالك اصاحبي داير بحال هكذا مالك؟ يلا وصلنا صاحبي ومعربط، الوليد الدرهم ديالك ما غياكلكش فيهم. الحمد لله الحمد لله وليدي، الحمد لله على سلامتكم، الحمد لله يا ربي يا ربي. هذا فضل الله، من جيتيني على بسلامتك، الله يحفظك ويجزيك. الله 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 الله. السلام عليكم، السلام عليكم، جاي من مكة. السلام عليكم السي. عليكم السلام ورحمة الله. الله الله الله. واش جاي خاوي الحاج؟ علاش؟ شنو نقول لك؟ أنت أعظم إنسان شفتو في حياتي. أنت وليدي ملاك، ملاك جابوا لنا الله. أنا غنولي شيطان الحاجة إلا ما لقيتش العاقتي دابا. علاش غتولي شيطان؟ ولدي الشيك ديالك موجود هاو. شيك؟ كتضحك عليا الحاج. علاش؟ فين عمرك شي واحد mécanicien مجدري عليه الوقت وعنده compte bancaire؟ فليساتك بغيتيهم كاش؟ بغيتهم محبوب. ما كاين حتى مشكل، نسالي واحد شوية ونخرجوا نكملوا الهضرة. الله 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 الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ما رجعتي لي هذيك الدنيا وما فيها. الحمد لله. ياك en forme هذاك شوية الكروه مزيانه. ايوا ما مشات خلا غير سير اسيدي سير. الله، هذا نهار غليظ. الحاج انا غادي نمشي وغدا ان شاء الله مع 2 ندوز عندك. علاش ما تبقاش معنا؟ تخرج الشويك ديالك، تاخذ فليساتك وتكون معني. ما يمكنلياش الحاج، الوالد ديالي عيان شوية، خصني لابد نشوف. ايوا اللي تتشوف. المهم غدا غادي ندير واحد التحميمه في الصباح والجوج بي ان شاء الله ندوز عندك. هاتي فلوسك sur table ما تخافش. غا فلوسي موجودين الله يخليك. الله يحفظك. سلام الحاج. الله يرضي عليك اوليدي، الله يسر لك الامور كما عتقتي لي ولدي، الله يرضي عليك، الله يعاونك، الله يسر لك الامور كما عاونتي ولدي، لهلا يتبعك الغيط بنادم، الله يبعد عليك ولاد الحرام. سير ولدي سير. جيتي فين كنتي شحال هادي؟ صباح الخير اوليدي. صباح النور الوالدة. شتك وليدي كتجمع في ال sac ديالك، فين غادي؟ انا عندي شي غرض الوالدة، مشي قضية دغيا ونرجع. ياك ما غادي للسبيطار؟ لا لا نمشي للحمام، كي شي توحشت شي تحميمه مغربية. ايوا بالصحة والراحة، خلعتيني يا وليدي. الجرح شوية برا. وشوية تقريبا. ياك قالها لك باك، قال لك داكشي عندو مجهد في الصنافور. ما كذبش الوالد. ايوا وليدي انا غادي نمشي نوجد لكم شوية ما تاكلوا بيد ما جيتي من الحمام. واخا الوالد الله يعطيك الخير. يلا الله يرضي عليك وليدي. وعاود لي اخويا كويكا الصباح جا هنايا، عاود لي داز الامور ما فيها. اذا شفتي فيه نفس الجرحه. نفس الجرحه؟ انا حكيت ليه كامل اصاحبي، هكا حكيت ليه، كان غير بالشورط ما فيه حتى شي خبشه. اري ذاك الكلمة. واسماعيل اجي اخويا غنهضر معاك. واسماعيل نعل الشيطان. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان. ولا نسيت انا ما ننسى، قلبي عليك عمره ما يقصى. ولا نسيت انا ما ننسى، قلبي عليك عمره ما يقصى. يا ناسيني يا ناسيني، قولي لما تخليني. ويا ناسيني يا ناسيني. شو تهضري لي هادي؟ هضره ماشي خدمة. راك عارف المعلم السيمانة هادي ما مشيت للدار، وعارفني انا مبلي بالطيور. مشيت للدار حليت الباب، طلعت في الدروج، الدروج عندنا لاصقين على الحيط، داك الحيط فيه القفوزه، قفز حدا قفز، قفز حدا قفز. يا ديك شحال الضو، طلعت تيبان لي واحد الطير غير شايفني، تصور غير عينو ضربت في عيني. ايوا وانا بعدا ما فهمت والو، الديكور معمرو ما طرا ليا مع شي حد، زعما مع شي طير. ياك يا ديك تنطل بحال هكا، قلق الماء عنده في الشرابه، الماكلة عنده في الوكالة، ويلي هاد الطير اش خاصو. السيد داك القفص داك الطاق تا هو يبان ليا ال défaut من واحد البزقه ديال الطير. ويلي والله الا بالله الطير بزق على الشرابه، ومع الحرارة البزقه كرمت على فم الشرابه، ما بقاش كتخلي الماء يخرج. مشكل هادي. وانا نشد داك الشرابه ونديرها بيق، الماء هو يدوز. داك الطير فرح، تمين فرح، بقى تيشرب وكيتشربخ، كيشرب كيتشربخ، تنبقى لي والو. يقول لي وعنقني ارويا، عنقني قتيني فيا plaisir اخويا، كنت شعبانه هنا. عجبو الحال. ترى ماشي عجبو الحال. نشط. وانا ما نشط اكثر من نونو. وانت فرحان بزاف. تشرب شي حاجة؟ ايه كب شي كاس. لا غير خليك يا جامايكا، انا نعطيه. تفضل نعبس، انا نعبس. Thanks. Thanks. في خاطر زيد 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 زيد. جوج. حبس. جات الخبر انك ويك دخل المدينة، حتى واحد من الناس بلا ما تجيبوه ليا. هذاك ال caniche الشاف ضربوه على حساب دوبيرمان، ونجيبو ليك مفردك. حنا غنشوفوا هاد الهضرة، وحتى واحد فيكم ما يرجع عندي بلا بيه. تحركوا. زيد اولدي زيد، مرحبا، تفضل. السلام عليكم حاجة. السلام وليدي. اسماعيل شوية لاباس؟ الحمد لله. ولدي شنو نقول لك، لا سمحتي بغيتك تورينا ديك الفتحة ديال اللي عندك. الفتحة ديال اش؟ ديال القميص؟ ديال جات الفتحة ديال الكلوه. على باش حيدتيو الكلوه ما فتحتيوش؟ لا بغا يقول لك زعما الحاج بغينا غير نشوفوا ديك الفتحة واش بحال ديال ولدي اسماعيل. بحال ديال ولدك اسماعيل شربيل. هذا الفتحة راه كاينه الحاجة. الحاج راه حنا مشينا لكامبوديا ودرنا العملية ودرنا التحاليل، وكيف قلتي لي ديه معاك كملي الكلوه ديالك ورجعوا لي صحيح فصيح، ها هو قدامك صحيح فصيح. المهم دابا هاد الهضرة كلها بغينا نشوفوا الفتحة. علاش غنوريك الفتحة انايا ونبداو نتعاونوا قدام عباد الله؟ ويلي الحاج قلتي لي عطيتيني واحد باش نجي عندك للدار وتعطيني فلوسي فوق الطبلة. حاج الحمد لله ولدي اسماعيل بلي بخير وعلى خير. وهاد الكلوه ما عطيتها ليه تغفر لي الله الذنوب، دوزت فيها قيامه ديال العذاب وديال تماره. واش اخبارك؟ انا كليت طوبة معمره بصراحة الزيت، كليت قمله مقلية. لا اش كتصحاب؟ ها اسيا هذيك، ها كمبوديا هذيك. صافي وليدي تقنا بك، الله يرضي عليك، ما درتي غير الخير. المهم اراني داك الشيك اللي عندك. الشيك؟ ها الشيك ديالك. ايوا هاكاك. هاك انت ارا الفلوس. هاك ها هي 30 مليون محسوبة ماضيه. هاك صافي عطيتك وعد وفيت بالوعد ديالك، ها ولدك قدامك صحيح فصيح. الحمد لله. دابا منين نتوما عطيتوني فلوس ديالي باش وعدتوني وفيتو معايا بالوعد ديالكم، حتى انا غادي نجيكم الصراحة. صراحة؟ صراحة؟ شنو صراحة؟ نقول اسماعيل؟ نقول ياك ما كاين شي مشكل اخر وليدي؟ اسيدي ديك البلاد اللي مشينا ليها اللي درنا فيها l'escale كامبوديا، فيها الكلاوي والقلوبه والريات والكبدات والعينين والودنين. عمتك غفر داك الطبيب شافني انا باقي صغير، اسماعيل باقي صغير، قال لي شوف بلا ما نحيد الكلوه ديالك راه الكلاوي هنايا اقول هما والكبده والريه والعينين والنيوف. غير مشيتي قال لي ما غاديش نحيد الكلوه، انا عندي كلوه جاهزة معقمه في ال glacière ديالها. داو les analyses، التحليلات مع اسماعيل، لقاوها خدامه ليه. داو لي l'opération، لصقوا ليه الكلوه ديال ما نقول لك راجل ما نقول لك مرا. واش الدين معقول ركبتي لولدي كلوه مرا؟ علاش هو الفرق ما بين كلوه ديال الراجل ولا ديال المراة؟ لا بالعكس، الكلوه ديال الراجل ما مزياناش، الكلوه ديال المراة مزيانه ليه، يقول لي طيب الجفاف والصابون وغسيل المواعن ياك. تيتيس الله على ويح الله، الله على ويح الله. انا بغيتكم تسكنوا فيا، تسكنوا ليا في راسي، في قلبي، في رجلي، في ودني، تسكنوني كامل، تسكنوني كامل. تيتيز ديالي، تيتيز ديالي، كنموت عليكم، كنحماق عليكم. بغيتكم تسكنوني انا، تسكنوني في راسي، في قلبي، في نيتي، في ودني، في رجلي، تسكنوا فيا كامل. تنعسوا حدايا، تنعسوا حدايا اليوم، غنشم فيكم الريحة. كنموت عليكم انا، كنحماق، كنتسطى عليكم. طلبت عليكم تمام وغياخدكم شماتة كلب ما تسواش. فين قدرت تنعسوا معايا؟ هوي حواها فيكم اليوم، غتنعسوا حدايا، الناس بحال هكا مستفين، نتوما ناعسين هنا وانا ناعس هنا، ناعس هنا. وشوية غنشموا ريحه بعضياتنا وغنشموا عيوص بعضياتنا. تنقطع فيكم الوحش قبل ما نعطيكم داك الوحش. يلا اجي، يلا اجي نعسو، اجي نعسو. صافي انا غنصوب لكم les couches ديالكم وتنعسو حدايا، نعسو حدايا. كويكا كويكا، وحال حال حتى بلاتي يا صاحبي. انا ميت تماك يا صاحبي، تماك على الدقان ديال والو، مالك؟ انا سلمتك بعدا. كويكا ديال والو، انت مالك يا صاحبي على داك الدقان ديال المخزن، مالك؟ انا سلامتك بعدا اخي كويكا. على سلامتي الحاج كويكا، انا هادي رجلي من مكة. المهم خلينا نهضر الهضرة كاملة. اللي جابني عندك جايب لك واحد النقنيقه مازال في الميكا، شي حاجة الله يما تخليك العقل اخي كويكا. شي حاجة سم؟ اش من السم ولا؟ انا راه فيلم هذا اللي غنعاود لك. قول اسيدي نسمع. البارح اسيدي العشية سمعت قرقيب في الكراج الفوق، مشيت راك عارف مغاربة تبرقيق نشوف شكون صحابني الدراري كيفكوا شي قصديره ولا شي حاجة. بانوا لي شي ناس تما مجمعين الجماعة، الطوموبيله مباشيه هزو دير هو هي هذيك اللي دار لك عليها، وكان معاهم تما. شفت الطوموبيله اللي عنده هذيك اللي دار لك عليها فيها. عجباتك الطوموبيل جات معاك؟ وحنا ما عجبناك الزمان. ديها في كرك شوية، ديها في راسك شوية. اسكت غير على وجهك، كون ماشي على وجهك غنفرع عمو. وما لما تيقتينيش يلا دابا اخي كويكا نمشيو انا وياك تشوفها. انا ما عمرني ما طيقتك حيت انت ديما مبوق. انت ديما قاهرني بهاد الهضرة. هادي غنطيقك فيها. يلا تشوف الا ما تيقتيش. يلا زيد. يلا ما لقيتوش كيطير هو جن عنده جناوه. اجي انت لهنا. جلس. شو هادشي؟ You've made a mistake saying I cannot run this race. It's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking phase. Hey guys, I know you feel that bass. Roll with that until you see my face. Rising from a thick layer of fog at midnight. There's a time and a place to kill it. I spill it. Leak documents from a flaming tongue. Rappers acting so saintly when not long ago you were baking, cuz. And now they catch the aroma. Wonder what the kid is baking up. Add a little secret ingredient, they're needing is something for waking up. My flow is caffeine and I'm the black king of spades. Among smaller cards and that scream you hear is mad heat. I am the daddy of cracking the bones of the flashiest chic. No fucks given as I grow up in a robust prison. Everything I think I need is already given. For some reason I am hardly living. Physical needs are what can't be controlled. Give a kid candy, take away his soul. Can't tell the difference between hot and cold. My senses are dimmed and I'm sold. But as the credits start to roll, I wake up and I miss the movie. The people around me are swarming like they just saw something that's dooming. Now they're telling me that I missed a lot and I gotta go back and see it. Yet everyone who was watching came out that bitch with a crooked demeanor. These subtleties and half-truths are running my country at large. Shipping this garbage by every ocean, I'm about to sink the barge. Health, war, famine, and money. Get rid of those and we have no country. What happened to thinking people love me? These relationships feel so ugly. It's like we're speaking on the surface, but something sounds scripted about all the verbiage. Like everything we think came from another person, and we didn't take time to think if it's worth it. To act as a service to only a few human perspectives. Now we got humanity sectioned by politics, culture, religion, perspective. None of us have accurate depth perception. It's been messed with, and I feel headless. No wonder I'm trying to convert that dude in the uniform to a dead bitch. Get this, my head is full of death, 'cause it's a dead shit full of phantoms and redness on the walls from bloodshed. No angels left in heaven, and in turn I'm the one they sent in. زعمتي؟ اه، دخلت عندك حيت جبت لك واحد الحاجه كنتي كتسالى ليا، كنتي كتسالني شي حاجه ياك، وديك الحاجه قلبت عليها المغرب كامل وجبتها لك. فلوس؟ ماشي فلوس، كاينه شي حاجه اكثر من الفلوس. كاينه ديك القصديره اللي كنتي كتسالني، اللي قلبت عليها المغرب كامل وجبتها لك. هاي. شفتيها؟ شفتوها؟ ديك الطوموبيل اللي تكافستي عليا انت وهاد العصابه ديال والو ديالك وعذبتوني على قبلها، شفتها لك ورديتها لك. هاي، وما تبقى تسالني ما نبقى نتسالك. انا وياك غنوليو من دابا كيت. وانت تضحك على امك، تضحك على امك يا الكلب. كملوا la soirée ديالكم. كيفاش عرف ال plan ديال الطوموبيل؟ واحد منكم خرج الهضره. شكون هو فيكم؟ برا! تبارك الله عليك يا راجلي العزيز، ديما غزال. انت غزاله حبيبه ديالي، من القدام مع ماما ما تبقى تخصك شي حاجه، اي حاجه خصاتك تلقيني موجود. الله يخليك ليا. مجهد هادشي. اختار شي حاجة ناضيه، شي حاجة واعرة، او تفكرني مزيان. شي هاد الكراج غنخلي فيه البصمة ديال الرويبه، الشتا غادي تبقى تصب العاقه، الجياب كيعمرو والميكا تيعمرو. الحقيقة تبان في هاد الكراج. حنا غنشوف. اسماعيل، عماد. ما انا دوت القحبه عاوتاني. جيب ديال المود عاوتاني. دابا انت هاد الطوموبيل هاد l'antique وانت على الزغب اللي نايد الطوابق ديال امك، النصاب اللي ولدك. يلا روح تقود، روح تقود، ما نشوفش كمات امك هنا. غنستفكم كاملين من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، وغطيبو كاملين وغاب شوية، من فوق شوية، من فوق شوية. والله ما شفت انا شي موت بالله وحق الله العظيم ودي من النبي والله كنا فيكم واحد واحد بيتمول كبير معاك التيكا هاد كلهم لي دم قاعد زيدا وكاع اللي بحالك باقي بغيتهم هاك باني اللي بغاني فيما باني الكاني باقي شني ولا باني بعلوك دابا اش بغاني باقي غدا ويمشيت وجيت وهكا لقيتكم غنخلي ضربكم عاد كلاشيوني في ألبومكم. هادو اللي معايا كيبغيو الشوايا يلا عاود. هادو اللي معايا كيبغيو الشوايا. جماعة بزي عندكم تر بحال ديال نيكي هكا عزيت شيكي هادي مهبرة غبي ليكي يخ اشاوتي كوريكتيك دي بالبراش راه مغدي مقرع كدي هرج مع البطاين نجيب البهايم نوريك تا كزاب تا مشيتي غادي نجيبك تاقرت فيكم ما يفلات تباعو طايري ما عندش الناقة دوز الشارجي مسوق تلات كاع الحقادة. غنستفكم كاملين من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، وغطيبو كاملين وغاب شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، من فوق شوية، وغطيبو كاملين وغاب شوية.